السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدي فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. أهلا وسهلا بكم بقناتي. اليوم حبيت أشارككم هذا يوم البسيط، إن شاء الله ينال إعجابكم. هنا سويت دولمة على السريع، إذا حابين تعرفون طريقتي فموجودة الطريقة كاملة بالقناة بكل تفاصيلها. هنا صار عندنا شغل، أخذتكم جولة شوية بالسوق، ما قدرت طبعا أصور هواية، كانت الطلعة طويلة بس ما قدرت أصور. إن شاء الله بالأيام القادمة إذا تحبون هيجي فيديو. وكنت محتاجة كم شغلة هماتي أنا اشتريتها، بس إن شاء الله تشوفوها. وهنا هاي طريق الرجعة، رجعنا الحمد لله والشكر على كل حال. حبيباتي، أي واحد يشاهد الفيديو مالتي أتمنى يسوي اللايك والاشتراك وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. وبنات اللايك أكون جدا شاكرة لكم، خلونا لايك حتى يصعد الفيديو مالتنا. وهنا شوية طريق الرجعة، طولت لكم الفيديو لأن كان كلش حلو. وهاي المشتريات بسيطة، شفت هذا الفلفل الحلو قدامي، هذا الفلفل كلش حلو بنات وطيب، وحتى طعمه يختلف عن الأخضر، تقدرون تستعملونه بهواي أكلات بنكهة كلش طيبة. أخذت هذا الكنينس المبلل، طبعا هذا الكنينس المبلل بنات كلش مفيد، من تطلعون تردون يعني الفد مكان تلمسون شغلات أشياء وحابين تمسحون إيديكم، يعني ما سولف لكم ايش قد يفيدني من اخذه وياي، دائما وياي بالجنطة، لأن هو يصير على أشكال صغار ما راح ياخذ منكم مساحة. أخذت هاي التختة كلش كانت عاجبتني وشكلها كلش حلو. وأخذت هذا هسه نازل هماتين جديد، أجلكم الله، تمسحون بيه الأحذية، تردون تمسحون بيه التخم أو الأخشاب. حبيت يعني أجربه، إن شاء الله أجربه وأقول لكم يعني شلونه. وأخذت هذني الجفوف مال غسل المواعين، ذني بناتي يجننن، هذني من فوق يصيرن هيك يعني ما بيهن لاستيك ويأذن. أخذت من عندهم اثنين لأن أنا ماخذة من عندهم كلش عجبني، فحبيت أخذ منهم بعد اثنين، حتى قياسهم حلو يجي مضبوط على الإيد. ومثل ما تشوفون هاي كانت مشترياتي، وأتمنى الفيديو عجبكم، وإن شاء الله خليكم وياي، عندي بعد فيديو مشتريات رمضان. في أمان الله ورعايته، مع السلامة.